رحبوا معي بالنجم الشاب غسان اسماعيل. رتب اسماء الممثلين من الافضل الى الاسوء. راح اعترف على اي واحد. لو ضاربنا طلقه وما مؤكد على هاي. انا اغني. الليلة ويا دعدوش، الاثنين 10 بتوقيت بغداد على MBC العراق. تكمل لمتنا.